وقفنا الحلقة اللي فاتت لما أحمد أخد إخواته وراحوا علشان يبوظوا فرح باباهم على أمل. وفعلا أنا طبعا ما كنتش أعرف حاجة عن الموضوع ده، بس ساعتها أحمد قال لإخواته إن بما إن الفرح معمول في مكان شعبي يبقى الناس اللي هنا جدعان وعمرهم ما هيقبلوا بوضع زي وضع يحيى. بس طبعا ما كانوش عارفين إن أهل أمل أصلا ناس واقعة. المهم إن ساعتها رد علي عليه وقال له لا، المفروض قبل ما تعمل كده احنا لازم نطربق الفرح على دماغهم. ايوه، تعالوا نروحوا نجيب شوية بوية وسمغ واقول لكم هنعمل بيهم ايه. واخد علي اخواته وراحوا محل بويات كان على الطريق وجابوا منه بوية حمرا وسمغ. والسمغ ده للناس اللي ما تعرفش يعني ايه سمغ، ده حاجة بتلزق بس بتكون جامدة جدا، يعني صعبة ان هي تطلع. واول لما دخلوا الفرح قعدوا يقولوا دلوقتي احنا لازم نحط الصمغ ده تحتيهم علشان لما يجوا يقعدوا ما يعرفوش يقوموا. واحسن فرصة للموضوع ده هتبقى لما بابا وامل يقوموا يرقصوا. وقتها زيزي ردت وقالت سيبولي انا بقى موضوع البوية ده، إيه ما كنتش هعرفك يا امل يا خطفت الرجالة، ما بقاش انا هعرفك. وفعلا انتشروا الاولاد علشان كل واحد يقوم بدوره. واول طبعا ما يحيى وامل قاموا علشان يرقصوا طلعت فاطمة من غير ما حد ياخد باله وحطت الصمغ على الكراسي. وبعدها جت زيزي وحطت بوية حمرا وقعدوا يحيى وأمل على الكرسي. وطبعا يحيى لزق في الكرسي وجت زيزي من ورا ومسكت الفستان بتاع أمل وقصقصته كله بالمقص وخلته شراشيب. تعالوا بقى اللي زاد وغطى لما جابت زيزي الفرشة وحطت البوية الحمراء على الفستان بتاع أمل كله، زي ما بيقولوا كده خلته شوربة. وطبعا أول ما قعدوا وقتها جه أحمد ومسك الميكروفون وقال يا جماعة أنا ابن الراجل اللي بيتجوز ده. ساعتها يحيى حاول يقوم معرفش فاضطر علشان يقوموه يقلعوه البنطلون. وبرضه كانت أمل لازقة في الكرسي ولما شدوها قطعوا الفستان وبانت بقعة البوية الحمراء على فستانها. ساعتها كان منظرهم يهلك من الضحك وفضلت تدبدب في الأرض لأن طبعا فستانها باظ بعد ما اضطروا إن هم يشيلوا الجزء الفوقاني بتاع الفستان، وفضلت هي بالبطانة الداخلية بتاعة الفستان. ويحيى كمان قعد في الكوشة بالبوكسر. ساعتها يحيى اتنرفز قوي وراح لأحمد اللي قاله انتوا ايه اللي جابكم هنا؟ احمد بصله بغيظ وقال له انت اللي بتعمل ايه هنا يا بابا؟ قال له يحيى بتجوز يا احمد وده من حقي، ربنا قال لي مثنى وثلاث ورباع. قالت له فاطمه طيب واحنا والبيت اللي هيتخرب ايه الحل فيه؟ قال لها والله امكم حره، هي هتبقى فوق في شقتها وامل هتبقى مكان امي تحت. اتصدم علي وقال لابوه انت هتخليها في البيت عندنا وانت بقى عرفت تيتا وماما بحاجه زي كده ولا قررتها منك لنفسك كده، ولا ان في كلاب المفروض حتى تعرفهم من باب العلم بالشيء؟ وقتها يحيى غضب من علي واداله بالقلم. وطبعا لما احمد حاول يحوش عن اخوه راح يحيى مدور فيهم الضرب هما الاتنين، وكان الكلام ده كله قدام الناس. وقال لهم امشوا من هنا انت واخواتك وارجع البيت في حساب تاني. وطرد العيال من الفرح ومشيوا العيال وكانوا كلهم بيعيطوا ورجعوا على البيت. وقتها الفرح اتقلب غم على أمل وعلى يحيى والناس فضلوا يتريقوا، واللي كانوا متقدمين لها قبل كده يقولوا واخدة واحد من مراته. أيوة صحيح ده انتوا عالم زبالة. وكل واحد طلع بكلمة والناس كلهم مشيوا من الفرح بعد طبعا الفرح ما باظ وبعد يحيى كمان وأمل ما بقوا أضحوكة الفرح كله، كل واحد فيهم ماشي بالهدوم الداخلية. وطبعا اتفاجئت انا بولادي داخلين عليا ودموعهم في عيونهم. قلت لهم جرى ايه يا ولاد مالكم؟ ما ردوش عليا وفضلوا يعيطوا. قلت لهم انتوا هتتكلموا ولا هفقد اعصابي؟ حتى انت يا احمد حصل ايه اللي ده كله؟ لقيت فاطمه بتقولي روح يا ماما عند جده وباتي عنده النهارده. اتخضيت وقلت لهم في ايه؟ جدكم ماله؟ جراله ايه؟ قالوا لي لا يا ماما مفيش حاجه، جده كويس. بص لهم احمد وقال انتوا هتفضلوا مخبيين عليها لحد امتى؟ بصراحه يا ماما بابا اتجوز واحنا كنا في فرحه،
احنا كنا رايحين نقوله علشان يرجع عن اللي بيعمله، لكن ضربنا وطردنا من الفرح. بس احنا كمان ما سكتناش وبوظناه وخليناه بقى اضحوكة الفرح كله. هو احنا بنقولك روحي عند جده علشان هو هيجيبها هنا في شقة تيتا وهيقعدها هنا معانا. الكلام نزل على دماغي زي الصعقة، وحسيت اني مش شايفة قدامي. وقعت على الارض. وقتها ولادي فضلوا يعيطوا ويصرخوا، واتصلوا بجدهم وخالهم وقال لهم على اللي حصل، وقعدوا يقولوا الحقونا الحقونا ماما وقعت على الارض. وقتها سليم قال لاحمد اهدى يا احمد، انت راجل كبير وكبير كمان اخواتك، حاول تفوقها، ولو ما فقتش خدها وروح على المستشفى فورا، واحنا هنجيلك انا وبابا وكمان مرات بابا، وهنفضل متابعينك بالتليفون. وفعلا وفضلوا عيالي يفوقوني، لكن ما فقتش. وقتها شالوني ونزلوني في عربية احمد وودوني على المستشفى، وكان بابا متابعهم في التليفون. ودخلت على طول المستشفى، وفضلوا البنات يعيطوا، وبابا وسليم وحماتي كانوا موجودين. وقتها بابا قال لولادي في ايه يا ولاد، ايه اللي حصل لامكم، وايه اللي جرالها، وايه اللي خلاها تقع كده. وقتها رد احمد وقال له بصراحه يا جدو، علي اخويا سمع بابا وهو بيقول انه هيتجوز، واحنا رحنا وراه الفرح علشان نمنعه، لاننا توقعنا انه لما يشوفنا ده هيرجعه عن اللي في دماغه، لكن هو ضربنا وطردنا من الفرح. احنا رحنا قلنا لماما ان هي تيجي عنك، لاننا عرفنا ان هو هيجيبها في شقة تيتا. اتصدمت حماتي وقالت شقة مين يا عينيا؟ شقة مين؟ ليه هي وكالة من غير بواب؟ اي حد يدخل ويخرج تكية هي؟ لا على جتتي، تعالى يا واد يا احمد وديني البيت، انا هقفل البيت ده قبل ما يجي ابوك والسنيورة بتاعته. وقتها بابا قال لها اهدي يا فوزية، مش دلوقتي، لما نطمن على البيت. قالت له اسكت يا طارق، البيت مفتوح، انا هروح اقفله واحط عليه قفل كبير علشان جه ما يعرفش يفتح. قال لها اهدي يا فوزية، الكلام ده مفيش منه فايدة، هو لما يروح وما يلاقيش حد احنا هنعرف نتصرف معاه، لكن وديني وما اعبد يا فوزية، ابنك ده لو وديه ورا الشمس، والمنصب اللي وصله ده كله والشركة اللي اتعين فيها دي من بكرة مش هيلاقيها. وبكرة هكلم أستاذ كاظم صاحب الشركة واللي أنا كنت مكلمه على تعيين ابنك الواطي ده. قالت له حماتي وهي بتاخده على جنب بلاش الكلام ده قدام العيال، مهما كان دول ولاده وهو أبوهم، اهدى وحق بنتك هيجيلها تالت ومتلت وأنا هوريك. وبعد ساعة خرج الدكتور وقال لهم إن أنا تعرضت لصدمة عصبية جامدة، وللأسف فقدت النطق بسبب الصدمة ديت، ويا ريت الفترة اللي جاية محدش يقول لها أي حاجة تضايقها. ساعتها بابايا بص لحماتي، عاجبك عمايل ابنك دي؟ اعملي حسابك انت لو ما كانش ليكي دور ودور قوي كمان في اللي عمله ابنك ده، اعتبري كل اللي بينا انتهى. قالت له حماتي بخضة لا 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 لا، ايه اللي انتهى ده؟ لا يا اخويا اسمع بقى، اسمع بس، ده انا ابني ده انا هعرفه ان الله حق، استنى انت بس عليا واهدى كده واستهدى بالله. اتصلت حماتي بيحيى وقالت له انت فين يا موكوس يا خيب الرجا، انت فين يا اللي تنشل وكان جالي خبرك قبل ما تعملها؟ يحيى قال لها انا في البيت. قالت له انت كذاب، مراتك في المستشفى وولادك اول لما قالوا لها خبر انك اتجوزت راحت المستشفى وما عادتش تعرف تتكلم يا ولا، هتطلعها يا يحيى ولا لا؟ انا اصلا ما كنتش مرتاحه لدخلة البيت دي، لكن ما توقعتش انك هتنزل للمستوى ده، وان اخرتها واحده تضحك عليك اخوها حشاش بقى تسيب بنت الحسب والنسب وتروح لدي، صحيح ده انت صنف واطي. قال لها يحيى انا مش هطلقها واللي عندكم اعملوه. قالت له طيب اسمع بقى يا حلت امك، البيت ده بيتي وما تجيبش الزباله اللي انت اتجوزتها دي على البيت، شوف لها اي زفته بره سكنها فيها، واوعى تيجي البيت ده تاني، لان البيت ده كله هيتكتب باسم هالة زي ابوها ما كتب برضه شقتي باسمي، وانت بقى اللي اتجوزتها دي اسكن انت وهي بره. وقفلت السكه في وشه، وفضل يحيى يتصل بيها لكن هي ما ردتش عليه. وقتها امل قالت له ايه في ايه يا يحيى، ايه اللي حصل؟ قال لها امي هتكتب البيت باسم هالة، وكده احنا مش هنلاقي اي مكان نعيش فيه. على العموم بصي مفيش حل غير ان ابيع دهبك وادفعه خلو ونبقى ندفع الايجار من مرتبي. وقتها ظهر الوش الحقيقي الامل، وقالت له وهي بتردح
نعم نعم يا حبيبي، هو انت متجوزني علشان خاطر تقول لي اخد دهبك وادفعه في شقة ايجار؟ هو انا صبرت كل ده علشان اخد شقة ايجار اصوم وافطر على بصلة؟ وقتها يحيى اتصدم وقال لها يعني ايه؟ طيب هنقعد فين احنا دلوقتي؟ في الشارع؟ وانت في فستان الفرح اللي اتقطع نصه ده؟ قالت له اتكلم عن نفسك، انا يا حبيبي في بيت اهلي لحد ما تسوي امورك. قال وانا اللي قلت خلاص احلوت وراقت؟ وطالما يا حبيبي ما فيش حاجة باسمك بتتجوز ليه يا عينيا؟ اسمع بقى، لما يبقى عندك شقة وشقة حلوة كمان ابقى تعالى وخدني، غير كده يا حبيبي مالكش حاجة عندي. قال تاخد الدهب ايه؟ هو انا جايباها عشان تاخده؟ ده هما دبلة وخاتم واسورة. وقالت لها يا لهوي، ايه اللي جابك يا بيت؟ رجعتي ليه يا موكوسة؟ قالت لها امل المنحوس منحوس. يحيى لما مراته عرفت دخلت المستشفى، وامه قالت له ما يدخلنيش البيت لانها هتكتبه باسم هالة. ولقيت بيقول قال ايه عايز الدهب علشان يأجر شقة. وقتها زكية ضحكت وقالت لها ياه احسن، اهي عدالة السماء، فضلت تقولي هكسر قلة مش هعرفكم تاني، شفتي ربنا احسن علشان تبقي تقاطعي تاني يا اختي، انت اللي نبرتي على نفسك. قالت لها امل انا اتحسدت يا اختي، كل نسوان الحتة كانوا في الفرح، واكيد عينيهم اللي تندب فيها رصاصة دي هي اللي بهدلتني كده. ما انت عارفة نجمي خفيف وهم عاملين زي القرشانات. يلا القصد فتحي فين؟ قالت لها اخوكي مش هنا، بس لو جه ولقاكي هيبهدل الدنيا. قالت لها امل ليه يا اختي؟ ما هو مقاسمني في مهري وواخد قد كده، ايه اللي حصل يعني؟ وبعدين ده بيت ابويا، اجي وقت ما احب. لما نشوف استاذ يحيى هيعمل ايه مع اهله. يا دي النيله في حظنا الهباب. قال على راي المثل سبت الهم ورحت اتفسح، قال لي انا جاي وراكي هو انا يعني مكسح. وقتها يحيى رجع البيت لوحده، واليوم ده بات في الشقة اللي تحت، وفضلت أنا في المستشفى وولادي حواليا ودمعتهم ما نشفتش، وحماتي وبابا وسليم برضو كانوا موجودين وبرضو كانوا متضايقين جدا من اللي عمله يحيى. وفضلت أنا فاقدة النطق، وساعتها حماتي جت جنبي وقالت لي ولا تزعلي نفسك، وحياتك عندي لازلهولك ومش هخليه حتى يدخل عليها. بصيت لها أنا بزعل، بس طبعا ما كنتش بنطق، وقلت في نفسي صحيح الدنيا دوارة، بقى حماتي دي اللي جوزته في الأول دلوقتي جاية تقوليلي إنك هتذلي ابنك علشان خاطر اتجوز عليا؟ صحيح المصالح بتتصالح، ما هي خايفة على جوازها من أبويا تتأثر بجوازة ابنها. ولقيت زيزي جاية عليا وبتعيط وبتقولي اصحي يا ماما، يا ماما فوقي أرجوك يا ماما، أنا ماليش غيرك، بابا الوحش ده أنا ما بحبوش ومش عايزاه تاني يجي عندنا، بس انتي فوقي فوقي يا ماما علشان خاطري. ساعتها أخدتها في حضني وفضلت أعيط، وفضلوا كلهم يهدوني. وقتها الممرضة دخلت وقالت لا يا جماعة ايه الكلام ده، ما ينفعش، دي تعبانة والدكتور قال ممنوع عليها أي انفعال، لو سمحتوا اطلعوا كلكم بره. وطلعوا كلهم بره وسابوني أنا لوحدي، والممرضة وقتها ادتني حقنة مهدئة ونمت. ولحد هنا خلصت الحلقة دي، وبتمنى ان انتوا تستنوني في الحلقة الجاية. وعايزة اقول لكم كمان ما تنسوش تحطوا لايكات كتير، لان فعلا الريت بتاع القناة واقع جدا. وعايزة اقول لكم كمان ان انا بحبكم جدا، وبالله عليكم بالله عليكم لو انتوا اول مرة تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس على كلمة الكل عشان يوصلكوا كل جديد. وكمان سامحوني في عدم تنزيل الفيديوهات لاني بمر بايام صعبة جدا الايام ديت. انا بتمنى ان انتوا تدعوا لي من كل قلبكم، ربنا يفك همي ويزيح عني اللي انا فيه. مش هقول لكم اكتر من كده، وسامحوني على التقصير. انا عارفة انكم مالكمش ذنب، بس انتم كمان اخواتي ولازم تشاركوني في كل حاجة. واللي لسه ما اشتركش في الرابط اللي انا هسيبه لكم في التعليق المثبت، وده رابط التيك توك بتاعي، علشان خاطر هنعمل هناك لايفات كتيرة، ادخلوا على الرابط واعملوا نسخ للرمز وبعد كده نزلوا التطبيق وادخلوا هناك ان شاء الله باذن الله هتلاقوني على طول باسم حكايات سمر. اشوفكم على خير ومع السلامة.